بكم معي مرة أخرى في القناة فيديو جديد. معكم حنان، أخصائية في الحمية والتغذية، ديتيسيان نيوتريسيونيست. كنتمنى الفيديو يلقاكم صحة جيدة أو بألف خير. إلا كنتو أول مرة كتشاهدوا القناة ما تنساوش تابونا وتضغطوا على الجرس الأحمر وتفعلوا الجرس باش توصلكم كل جديد. بارطاجيو القناة مع الأصدقاء ديالكم، الأهل ديالكم، العائلة ديالكم باش تعم هكا الفائدة. اليوم إن شاء الله غادي نهضر لكم على الفواكه، ماشي الفواكه، المهم على فاكهة البرتقال وعصير البرتقال عند المريض السكري. شنو ياخذ باش البرتقال وعصير البرتقال؟ بما أنه كيجوني هكا تساؤلات بزاف على في هذه القضيه هذه. تيقول لك ناخذ الليمون على عصير الليمون بلا سكر، ماشي مشكل وخا فيه السكر. دونك هنا جيت نوضح هذه القضيه هذه ونصحح المعلومه الخاطئه. حاجه واحده اخرى، ما غاديش نهضر على مرض السكر. المهم مرض السكر كتعرفوا مرض السكر جوج الانواع. مرض السكر نوع واحد ونوع جوج. نوع واحد هو الملازم للانسولين ولا الانسولين ديبوندون اللي كيجي سورتو اطفال صغار وفي الصغار وهذا، والانسولين والسكري نوع جوج غير ملازم للانسولين ولا لو ديابيت اللي نوع انسولين ديبوندون ولا لو ديابيت غرا اللي كيجي تقريبا الناس الكبار هكا من عامل يكون عامل وراثي او للسمنه. دونك هادشي انا ما نطرق ليش دابا، غنطرق لهاد القضيه ديال البرتقال وعصير البرتقال. شنو الفرق بيناتهم وباش كنصحوا وعلاش كنصحوا بهاد القضيه. خليكم معايا تشوفوا الفيديو. نشوفوا لا فيديو ديالنا. كنتمنى انكم تستافدوا منها. بارطاجيو لا فيديو باش نتوما تستافدوا الا كنتوا مرضى السكري، مرضى السمنه او الدهنيات الثلاثيه اللي هما لي تريغليسيريد، او كذلك بالنسبه للناس اللي كتعرفيهم في المحيط ديالكم تيعانيوا من السكري وتيعانيوا من هاد السمنه، او مثلا كما قلت لكم ارتفاع الدهنيات الثلاثيه ولا ليبرتريغليسيريديمي. دونك بزاف ديال الناس انا كنشوف من خلال الناس اللي تيجيو عندي، المرضى اللي تيجيو عندي كيكون هذا اللبس هذا عندهم. يعني ملي كنكون في الحصه ديال التربيه الغذائيه وملي كنبقى نشرح لهم الاغذيه، نوع الاغذيه اللي يقدروا يستهلكوها اللي خصهم يحتاطوا منها، يعني يديروا منها كما كنقولوا يتجنبوها، واللي ياخذوها بكميات اللي هي قليله. دائما تينقزوا لي على هذه القضيه ديال الفواكه، واش نقدر ناخذ عصير الفواكه ولا راه كناخذ كاس الليمون في الصباح. دونك هنا تيكون عندهم هذا اللبس. دونك وماشي كاع الناس تيكون عندهم الامكانيه ولا كيمشيو يعني للمستشفيات او العيادات هذا. دونك حنا هنا يعني باش نوصلوا لكم هذا الميساج. دونك انا الدور ديالي انني غنحاول ما امكن نبقى نقدم لكم بحال هاد الوصفات ولا هاد النصائح هادو اللي غيستافدوا منهم المرضى خصوصا. دونك بارطاجيو لا فيديو الله يخليكم باش تعم الفائده. دونك هنايا غادي نهضر لكم. عندي هنايا كاس ديال البرتقال، عصير البرتقال. عندي 3 البرتقالات. علاش حطيت لكم 3 البرتقالات؟ هاد 3 البرتقالات هما اللي داروا لي هاد الكاس ديال البرتقال. فوالا متفقين؟ البرتقالات تقريبا فيها 150 غرام. دونك انا غادي نخلي وحده وغنخلي هنا جوج. دونك مريض السكري كنصحوا بان مريض السكري ما غيفوتش لينا، على حسب عاوتاني الا ما كانش مثلا عنده مرض الكلي وحاجه وحدين اخرين، كنصحوا انه كياخذ يعني ماشي على العموم، ماشي اي مريض السكري. الا كان عنده غير مرض السكر بوحده راه حنا كنمشيو بجوج فواكه في النهار. الا كان مثلا مقيوسين اللي كنقولوا الكلاوي يعني تقاسوا ليه تاثروا ليه اولا تيدير الدياليز، راه ما تنصحوش بجوج الفواكه في النهار. نقدروا حنا كاع نحيدوا هاد البرتقالات. دونك البرتقاله انا عندي السكر، مريض السكري غادي شنو غادي ياخذ؟ خصو ياخذ هاد البرتقاله في الحصه، يعني واحده في وجبه الغداء وواحده في وجبه العشاء. دونك فوالا هو دوز النهار ديالو بالفواكه ديالو، لان الفواكه ماشي ممنوعه عند مريض السكري، ولكن خصها تكون ممنوعه على حد. حنا كلنا خصنا ناخذوها بكميات اللي هي محدوده، كميات اللي هي معقوله، لان فيها واحد الكميه كثيره لا باس بها ديال السكر. دونك خصنا ناخذوا ها هو غياخذ وحده ديال وجبه الغداء وحده وجبه العشاء. غتقولوا لي الفواكه كناخذوهم على الجوع. الفواكه تيتنصح ان ناخذوهم على الجوع على معده فارغه باش كنستافدوا مزيان من داك الاملاح المعدنيه اللي فيها، الفيتامينات اللي فيها. ولكن عند مريض السكري كاين واحد المشكل، الا خدا الفاكهه على الجوع يعني على معده فارغه، الهضم تيكون سريع والامتصاص ديال السكر تيكون سريع، وبالتالي كيطلع ليه السكر دغيا، يعني غيدير لك لو بيك غليسيميك، يعني غيطلع ليه السكر. وحنا هادشي ما كنقلبوش عليه عند مريض السكري. دونك حنا عند مريض السكري تنصحوا بان الفاكهه كتكون وراء وجبه الغداء، وجبه اللي تكون متكامله متنوعه مغذيه، فيها سلطه، فيها خضر، فيها نشويات، فيها لحوم، فيها اجبان. عاد يقدر ياخذ الفاكهه ديالو باش كيعطلها عمليه الهضم ديال هاد الفاكهه هذه، وبالتالي كيعطل حتى عمليه الامتصاص. دونك الا كنتي مريض السكري ولا مريض الدهنيه الثلاثيه او السمنه او لا انسان عادي، راه كاين فرق بين هاد الفاكهه انك تاكلها مورا الماكله او لا تاكلها على الجوع. دونك الا كان فيك السكر راه غتاكلها طبيعه الحال وانت واكل، يعني واكل مغدي ومعشي، اكل متوازن متنوع وصحي. ماشي غتاكل اي حاجه وتزيد تكملها بالليمونه وتقول راه الليمونه البرتقاله هي طلعت لي السكر.
لا الا غمستي الخبز بزاف كليتي الخبز بزاف وانت داير واحد المريقه ولا واحد الطويجين فيه خيزو بطاطا وهذا راه نورمال غيطلع لك السكر، ولكن البرتقاله بريئه من هذا السكر اللي يطلع لك. ولكن الخبز اللي غمستي بزاف اولا كليتي كسكسو بزاف اولا نشويات بزاف، المهم نركزوا دابا على البرتقال. دونك عندي هاد جوج حصات. انا ملي كنوض في الصباح حتى ناخذ هاد الكاس ديال العصير، تخيلوا معايا هنا كنتلتو الكميه. هنا عندي تقريبا 150 غرام في هذه، هنا ضربوها في 3 متفقين، يعني تلتو الكميه. دونك انا ما احترمتش الكميه اللي خصني ناخذ وحده في الوجبه، صدقت واخده 3 عصير. فوق هادشي الفاكهه باش غنيه، الفاكهه غنيه بالالياف الغذائيه. السكر فيها واحد نسبه السكر، فيها السكر، ولكن هذوك الالياف الغذائيه اللي فيها ما كتخليش داك السكر كله يدوز للدم، لان داك الالياف الغذائيه كتعطل لينا عمليه الهضم. دونك انا من كنقي هاد البرتقاله اول حاجه خصني نمضغها. دونك عمليه الهضم كتبدا من المضغ، من انا تنمضغ يعني كتعطل لي شويه العمليه ديال الهضم. ثاني حاجه كتمشي للمعده، خصها تكون بالتقطيع، تكمل التقطيع ديال هاد الفاكهه هذه وكتهضمها وكتمشي للامعاء ديالنا ولا المصارن باش تستخلص المواد اللي الجسم ديالنا تيحتاجها من فيتامينات، من املاح معدنيه وكل شيء. وما تبقى عندك شي اللي تيبقى في لي فيبر اللي كيبقى لي غيست راه تيمشيو في الخروج. هادوك لي فيبر هما اللي تينقصوا لينا من الامتصاص ديال السكر. من تاخذ انت عصير ديال الفاكهه هاد العمليه ما كتكونش راه بحال شربتي كاس د الماء بالسكر وشويه د فيتامين سي. دونك من تاخذ عصير ديال الفاكهه بحال شربتي كاس د الماء درتي فيه السكر وشويه ديال فيتامين سي. واخا كاين لوغو ديال المذاق ديال البرتقال وكل شيء، ولكن القيمه الغذائيه راه كتختلف. القيمه الغذائيه بين البرتقاله وعصير البرتقال كتختلف كثيرا. دونك انا في السكر ما غناخذش كاس ديال البرتقال ولو بدون سكر، لان السؤال اللي تيجيني بزاف هو انه، وهذه معلومه عندهم خاطئه، بانه ما دارش السكر صافي راه خصو يشرب، انا شرب داك العصير ما غيكون حتى مشكل. هذه معلومه خاطئه وانا جيت باش نصححها لكم. كنتمنى انكم تستافدوا منها. دونك بغيتوا الفاكهه غناخذ فاكهه ما ناخذش عصير. العصير كيطلع لنا السكر لان مؤشر السكري فيه طالع، يعني الاندكس غليسيميك ديالو طالع. السعرات الحراريه ديال كاس ديال العصير ديال البرتقال اكثر من السعرات الحراريه للبرتقاله، لان هنا قلنا درنا 3 البرتقالات. الا درتي عصرتي برتقاله راه غتاخذ واحد الكميه قليله ديال العصير، ومع ذلك واخا برتقاله وحده ما تاخذهاش، لان كيقول لكم دغيا تيوصل السكر ديالها للدم. دونك ما غتكونش هذيك الاستفاده الصحيه اللي حنا بغيناها. بالنسبه للفيتامينات ما كاينش اختلاف كبير في الفيتامينات، سيرتو انا مثلا هنا ما كنهضرش على مول السكر، تنقول له يعني مثلا ملي كنعصرها بلا فيتامين سي تقريبا تيبقى نفس الكميه فيه، ولكن خص اين فوا كتخليه بحال هكا هذاك الفيتامين كتفقد الكميه كتنقص منه. زيد ثاني واحد الحاجه العامل الحراره والعامل ديال الضوء والعامل ان هاد البرتقاله واش وقت البرتقال دابا ولا ماشي وقت البرتقال. داكشي باش حنا كنصحوا بالفواكه الموسميه. دونك البرتقال ماشي وقته دابا، حنا في شهر 6 ماشي وقته، يعني كيكون في الايام ديال الخريف ديال البرد، يعني الحوامض كلها كتكون في ديك لا بيريود لان غنيه فيتامين سي، لان الجهاز المناعي ديالنا تيكون محتاج اننا هاد النوع ديال الفيتامينات. تتكون نزلات البرد، وبالتالي حنا ملي كناخذوا ربي ما خلقش شي حاجه في الطبيعه في وقت اعتباطيا هكاك، ولكن لانها عندها واحد الفائده. دونك كناخذوا الفواكه الموسميه، تناخذوا الفواكه الطريه ما تناخذوهاش عصير. الله يخليكم دوزوا الميساج وشرحوا للناس الميساج، وخليوكم من هذوك الوصفات اللي انا تنشوفهم في الريزو سوسيو في الشين يوتيوب ديال هاد الوصفات تقضي على السكري تماما. كدير راه الا ما كانش عندك اكل متوازن، اكل صحي متنوع مغذي مقسم، عارف راسك شنو كتاكل، عارف الحوايج اللي ما خصنيش ناخذهم، راه ما يمكنليش نعتمد على وصفه كما كانت باش نقاد السكر ديالي. ومرض السكر ماشي ما كنتشافوش منه، يعني حنا كنقادوا السكر سواء كانت بالتغذيه، يعني كاين مريض السكري من نوع جوج اللي كينصحوا على التغذيه والرياضه. حتى الا ما نجحش معاهم الريجيم ولا التغذيه المتوازنه والصحيه مع الرياضه كيعطيوه الدواء. اما شي حاجه من غير هادشي ما كايناش. نهار كنحبس الاكل الصحي، الاكل السليم، التغذيه المتوازنه، تيطلع لي السكر ولو نكون كناخذ الفانيد ولو نكون كندير الانسولين. يعني التغذيه كتلعب واحد الدور اللي هو مهم جدا. يعني انا كنعرف شنو خصني نعرف شنو كناكل، يعني بارك علينا من هذاك بحال هكا كندوزو ميساجات بيناتنا، يعني بين الناس بيناتهم تيدوزو ميساجات خاطئه اللي كتخرج على المريض. هنا جزء عطيتكم مثال ديال عصير البرتقال، ان شاء الله في الفيديوهات القادمه
نهضر لكم على حوايج وحدين اخرين وعلى عصائر وحدين اخرين اللي الناس بزاف كتخطا حتى هي كذلك، كيتسحبها كميه السكر فيها قليله وما غتطلعش لنا السكر. دونك بين عصير البرتقال والبرتقاله استهلكوا كلوا الفاكهه ورا وجبه ديال الغداء ورا وجبه ديال العشاء. وطبيعه الحال كنهضر مع مريض السكري، الا كان الانسان ما كيعاني من حتى مرض راه غياخذها على معده فارغه، اما الا كان فيه السكري كناخذوها على معده اللي تتكون بين قوسين شبعانه، باش كنعطلوا الامتصاص ديال السكر، كنعطلوا الهضم وتالي حتى الامتصاص ديال السكر. دونك انا ما غاديش نعطيكم الغراماج بالضبط تقريبا ديال السعرات الحراريه، مثلا راه بين 44 47 سعره حراريه، وهنا راه كتلتو تقريبا الكميه. دونك راه كيبقى السعرات الحراريه اللي في العصير اكثر من السعرات الحراريه في البرتقال، الكميات ديال السكر اللي في عصير البرتقال اكثر من اللي في البرتقال، والانديس غليسيميك ولا المؤشر السكري اللي في عصير البرتقال اكثر من اللي في البرتقاله. وهذا ناتج على ان هذه فيها الالياف الغذائيه، ان هذه الهضم ديالها صعيب، خصها تمضغ، خصها تمشي للمعده تقطع وتهضم وعاد دوز للمصارن. هذا تيمشي نيشان ما تيستغرقش مده بحال شربتي كما قلت لكم الماء والسكر. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه، بارطاجيوه بغيتو يوصل يعني للناس اللي هكا تستافد. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.